قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم مغني ملوش في الحب، فبيقابل بنت بتحلم برومانسية في حياتها وبتشتغل عنده، فيا ترى يقع في حبها ولا ايه اللي يحصل؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع مون اللي بيقرر يضرب الأشخاص اللي خاطفين شين، وبيروح يحضنها وبيطمن عليها. هو بيكون خايف كتير وبيقرر يفكها، وبيكونوا مرتبكين من بعض علشان ممكن خايف عليها جدا ويبان قلقه وحبه ليها. ومن هنا بيقرر ان يخلي شين هي اللي تروح وتربط خلاندان زي ما كانوا رابطينها، وبيعرفهم في انهم عملوا كده علشان مش مستحملين الزعيق الخاص بيها، وبيكونوا خايفين من الشرطة اللي مون وشين بيفكروا فيهم، فبتتضايق عليهم علشان هم قالوا انها وحشة جدا، وبتروح تهددهم في انها تحلق حواجبهم زي ما كانوا يحلقوا شعرها، وبتعمل ده بالفعل وبتصورهم كمان علشان مش عايزاهم يقربوا منها تاني. فبيطلعوا بيعرفها في ان عيلة دان كده على طول، فبلاش تقلق منهم، ويأكد انهم مش هيقربوا منها تاني. فبتفكر في انها لما بتسمع ده بتحن لها اكتر وبيمشي، وبيفكر في الكلام اللي قالوا ليها، وبيرجع لما بيلاحظ في انها حزينة، فبتضربه علشان هو السبب اصلا، وبيكون شايف انها حزينة وعاوزة تخرج حزنها عليه، فبيروح يتأسف لها اللي حصل وانه اتدخل في حياتها كده وكانت سبب في كل حاجة. فبتنكر وبتعرفه في ان هي سبب فيه وانها جميلة، وعلشان كده بتيجي بباله على طول، وبتستغرب انه لقاها بالسرعة دي اصلا، وبتشوف انه اتخطف في الماضي قبل كده، وده كان بسبب ست وحبها جدا وعرف يهرب باستخدام المظلة دي، وانها لازم يبقى معاها حاجة زيها كده، بس بتنكر علشان هو يكون معاها رذاذ الفلفل اللي عملته في نفسها اساسا. فبيوصلها وبتطمن عليها وبتودعه، بس بيوقفها وبيكون هيقول حاجة بس بيرجع في كلامه وعاوزها تكون كويسة اكتر، وبيفضل متابعها طول ما هي ماشية، وبيمشي ومش عارف لما مشاعره بقت قوية ناحيتها قوي كده، وبيفكر في الاعتراف ليها. واول ما بيكون يمشي الراديو بيشتغل وبيعرفه انه جبان، فهنا شين بتفتكر وقت خوف منى عليها وبتقول انه ما كانش مجرد خوف عادي ولا يكون حبها، بس شايفه في انه مش هيتقبلها علشان هي مش من مستواه، وبتتمنى انها تقابل شخص يحبها من قلبه فعلا. فبتروح البيت وبيكون الكل متجمع، وبيعرفوا ان هو مسلفها المال علشان تقربه من سوجين، وعلشان كده سوجين بتعرفها في انها مسكته بتقرب من بنت تانية دكتوره زيها كده وعاوزه تتجوز منها بسرعه، وانهم اتخدعوا فيه، وبتحزن وجين بتفضل شايفاها في انها بتاعت مصلحتها وانها باعت اختها لواحد ندله زيه كده، بس شين كانت عايزه تقربهم من بعض، وبتعرف انها بتعمل اي حاجه عشان مصالحها الشخصيه وشايفاها وحشه على طول، وبتفضل تتواجه معاه في انها بتكرهها علشان هي في العيله، ومهما بررت ليها مش هتصدقها، وبتقرر هنا جين انها تضربها، وده لما بتقول انها معرفتش تتكيف معاهم وعايزه انها تمشي من عندهم بسرعه، وده اللي بتكرره شين، وبتدخل اوضتها على طول. فبنروح لمون اللي بيروح لدن بتتصدم انها امرتهم بخطف شين، وعلشان كده بتاكد ده ليه، ومن هنا بيقول انه مش هيتساهل معاها المره دي، ولو عملت حاجه تانية فهنا علاقته بيها، وبيمشي، وده بيخليها متعصبه جدا وبتتصدم. فهنا شين بتقرر تمشي ومعاها ملابسها في الشارع، وبتقرر انها تمشي من عندهم وتعيش لوحدها احسن. فهنا خلاندان يوصلوا بحواجبهم دي، وبتزعق فيهم علشان هي قالت انهم يجيبوا لها عيش، فاللي عملوا كده وتفضل تصرخ وتكسر اي حاجه حوالين منها اصلا. فهنا شين بتوصل للبيت القديم ده وبتلوم حظها انها اتولدت كده وما كانتش عايزه تتولد اصلا، فبيعدي الوقت عليها وبتكون نايمه وبردانه جدا وشايفه ان الوقت لسه بدري على العمل، وبتكون مش قادره تستحمل العيشه بتاعتها دي، وبتقرر انها تفوق بس مش بتلاقي اي حياه في المكان، وبتصبر نفسها في انها تعيش حياه كويسه. فنامون بيجتمع بقى موظفينه وبيكون يجتمع معاهم بعد وقت طويل، وبيستغربوا منه جدا، وبيستغرب ان شين مش موجوده، فهيو بيعرفوا انها تتاخر نص ساعه، وبيستغرب كتير من ده. فهنا بتكون جايه جري رغم انها خرجت بدري، وبتوصل وتتاسف ليه جدا، وبتلاقي انهم لابسين ابيض وبيعملوا تمارين، وبيفضل يطمن عليها وبترفض تعرفه اي حاجه، وشايفه في انه لسه مش من نصيبها، وبتعجب بالملابس اللي لابسها دي، وبيكون بيدربهم على فنون الدفاع عن النفس، وده بسبب اللي حصل لها امبارح علشان العالم مكان خطير، وبيقرر انه يدربها، وشايفه في انه بيربكها على الرغم من عدم حبه ليها، وبتقرر انها تخليه يلعب دور منحرف اللي يقرب منها، وبيخليها انها تحضنه، وبتروح تعمل ده، واول ما بتحضنه بتتاثر جدا هو كمان، بس فجاه بيضربها بيقلبها على طول وبيفاجئها، فبتقرر انه يعمل لها نفس الحضن، وشايفه في انه راجل وحش وعايزه تضربه كتير، وبتروح تعمل ده وبيفضلوا يضربوا بعض هما الاثنين، هو بيكون بيعلمها تعمل ايه لما حد يقرب منها وازاي تبعد الشخص لما يقرب منها، وبتروح تلمس جسمه وده بيأثر فيهم جدا. وفجأة بايك دونغ بيجي وبيكون من مش طايقه خالص، وبيقول قدامه انها نسيت اللي حصل لهم في الاستوديو ولا ايه، وده بيصدم مون، وشين اللي شايفه في ان ما حصلش حاجه اصلا، وبتقرر انها تكلمه وتروح معاه على طول، فبتروح تتكلم معاه على انه يقابل بنات اغنياء كتير وسره مش هتقول له حد عنه، بس انه بيكون
عاوز تقرب منها ويحبها بغض النظر عن خلفيتها الاجتماعيه، وعاوزه تقرب منه وتحبه، وبيديها الكتاب ده اللي نسيته معاه وعايزها تفكر فيه. فهنا مون بيكون حزين وبيفتكر ان شين قضت وقت كويس مع دهونغ في الاستديو بتاعه، فازاي جت تقرب منه بعد كده بقى، وبيكون متضايق كتير وشايف ان فرصته فاتت خلاص وبيحزن. فهنا شين بتشوف ان مون عنده مشاعر ليها بس مش بيفتح قلبه ليها، في حين ان دهونغ عاوزها بس هي مش متاكده منه اصلا، فبتكون مش عارفه تعمل ايه وتختار اي واحد فيهم. ولما مون بيجي بتعرفه في انها تبقى تضربه على طول، وعاوزه تعمل الحركات دي مع دهونغ وتضربه مش معاه، فبتخليه يتضايق اكتر وبتعرفه ان دهونغ طلب الارتباط بيها بشكل رسمي وشايفاه راجل حقيقي، فبيعرفها في انها لازم تحذر من التعامل مع الناس اللي زيه علشان هو اكيد تافه، فتفكر في انها تختار الشخص الاقرب ليها ومن حياتها، وعايزه تعرف هو ممكن يقبل ببنت مش من مستواه ولا لا. وبتكون عايزه تعرف الحقيقه بس بيكون لسه مش قادر يعمل ده، وعاوز يعترف بحبه ليها وبيكون مش قادر، وهي بتتضايق بشكل كبير وبتعرض له انه يجي وينام في بيتها علشان يشوف تغيير البيئه هيكون مناسب ليه ولا لا، وعاوزاه ياخد قرار بسرعه، وبالفعل بيوافق يروح معاها وبتوديه لمكان غريب، وبتفكر في انها اكيد اتجننت عشان خلته يروح معاها البيت، وكل واحد فيهم بيفكر في التاني انهم ازاي يعملوا كده اصلا. فبتروح البيت القديم ده وبتكون عايز تاخد رايه في انه يعيش هنا ولا لا، وبيروح يشوف كل حاجه في البيت، وبيتجاهل انها كانت فقيره وهي صغيره، وبيكون مش همه اي حاجه من دي، وبيقرر يروح معاها وياكلوا سوا. فبيروح ياكل في الجو ده وبيكونوا مبسوطين كتير، واول ما بيخلص بتعرفه في ان ابوها كان بيعمل الطعام ده ليها بس هو مات حاليا، علشان هي كانت بتعيش مع ابوها هنا على طول، وده لغايه ما اتجوز بعدها انتقلوا، وشايف انهم طردوها اصلا. فبتعرفه انهم كويسين وهي الوحشه، واتخانقت معاهم ومشت، وبتكون بتقلل من نفسها جدا وبتجيب كل لوم عليها، فبيدافع عنها وشايف ان كل الابناء مزعجين ولازم ما تبصش نفسها بشكل وحش كده، وبيأثر فيها وعايزه تبص لنفسها بشكل احسن عشان هي لطيفه برضه. فبيأثر فيها وبتقول ان ده بيفكرها بزمان وقت ما كانت هوانغ بتهتم بسوجين وجين وبتتجاهلها وبتبكي علشان هي على طول كانت بتتعامل بجفاء خصوصا بعد موت امها، ومش عايزاه يعملها كده علشان هو مش هيهتم بيها طول حياته، وده اللي بيأكده ليها علشان يعيش حياته برضه. وبتهزر معاه وبيرفض يرد عدن علشان عاوز يكون معاها الفتره دي ويكمل اكله، وبيركزوا بعض هما الاتنين، وبتقول انها ارتاحت ليه وبتفكر في انه حبها فعلا، وبتقرر انها تبقى تفكر تاني. فبنروح مع جين اللي بتروح لهون وهي متضايقه وبتكون عايزه تضربه بسبب اللي عمله، وبتروح تضرب فيه علشان عيلتها حزينه بسببه، بس بيبدا يعرفها في ان شين هي اللي جابت كل حاجه وخططت انها تساعدهم، وبيبينها قدام جين انها كانت غلطانه لما فكرت فيها انها انانيه، وبتكون متضايقه من اللي حصل ده جدا، وبتعرفه ان المال اللي شين خدته منه هترده ليه من تاني، وبتقرر انها تسيبه وتمشي، وبيكون حزين كتير وبيبكي طبعا. فبنروح لمون اللي بيكون قاعد بردان، وعلشان كده شين بيقترح عليه انه يروح يقعد تحت البطانيه معاها، وشايف انها افكار من مكان متوقع، وبتشوف انه يعرف ينام هنا ولا لا، وبيعرض لها انها تروح تنام معاه في بيته وده احسن من نومهم هنا، وبيركزوا بعض هما الاتنين وبيتاثروا كتير. وفجاه بيجي لهم رساله تحذير ان الجو هيكون برد جدا، وشايفه في ان البيت قديم وممكن ينهار عليهم في اي وقت، فبتخيل نفسه في انه متجمد وبيخاف وبيقرر ياخدها ويروح لبيته احسن. فبيروح هناك بالفعل وشايفه في ان البيت كبير وحلو ومش عارف يعمل ايه معاه حاليا، فبتقرر انها تاخد حمام سخن عشان هي متبهدله اصلا، وشايفه في ان المياه السخنه حلوه جدا، وبتكون فرحانه كتير بس مش عارفه تقفل المياه اللي بتقع من البانيو دي، ومش عايزه يحصل اي اضرار في الشقه. فبتطلع بتتاسف لمون على اللي حصل ده، وبتشوفه لما بيقفلوا وبتبص له وبيركزوا بعض اكتر وبيكونوا مرتبكين وبيتزحلقوا وبيقعوا فوق بعض، وهي بتبوسه على طول وبيتصدموا، بس نامون بيقرر انه يبوسها اكتر وبلاش يمنع نفسه المره دي، وهي بتتجاوب معاه بس بيكون ده تخيل منه اصلا، وبيكون مش قادر يعمل ده مكسوف منها، وبينكر انه حصل له اي حاجه، وبيقوم يهدي نفسه وقلبه اللي بيدق ليها ده، هو مش عاوز يبين حبه لشين حاليا. واللي بتطلع بتكون جين بترن عليها وبتعرض عليها انها تاكل لحم معاها، ومون بيكون مفكر في ان اللي بيكلمها هو دهونغ، والحال انها بتكون بتشوي اللحم وامها هوانغ رافضه تاكل من غير شين، الا لما بتعرف انها تيجي بتقوم تحضر باقي الطعام على طول. فهنا مون بيفوق شين من اللي هي فيه وبتقرر انها تمشي، وبتشكره على اللي حصل، وبتيجي تمشي بس بيوقفها وبيشدها من الروب وعاوز انها تفضل معاه، وبيتصدموا من بعض كتير، والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى مون يعترف بحبه ولا لا؟ ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصل لكم الجزء الجاي. سلام.